وعلى قدره رقبه. اللهم إن هذه رقابنا على باب سيد الخلق وحبيب الحق محمد، فاعتق رقابنا من نار جهنم يا رب العالمين. هذا قبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، هذا قبر النبي المصطفى، هذه الروضة الشريفة. نسأل الله العلي العظيم أن يغفر لنا ولأحبابنا ولآلينا. اللهم اهد أولادنا وبناتنا، وبارك لنا في زوجاتنا وأعمارهم، وبارك لنا وفق جميع مرضى المسلمين. هذا هو قبر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ومن بعده ينام أبو بكر الصديق، ومن بعده ينام الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هذا قبر حبيب محمد يا سيد طالب